Merci Wafa Mouadda, on vous retrouve à 12h30, après le journal de 12h30. Et sans plus tarder, nous passons à notre premier invité d'aujourd'hui, Salah Eddine Mezouer. Aujourd'hui, il est reçu par Ahmed Aloua. Salah Eddine Mezouer, pour qui l'année 2012 a été l'année de toutes les régressions. Salah Eddine Mezouer qui, évidemment, dans son rôle d'opposition, tire à boulet rouge sur le gouvernement Ben Kirane. سي صلاح الدين مزوار رئيس حزب التجمع الوطني الأحرار، مرحبا بك، أنت ضيف في المنتصف. أولا وكسؤال أول لمدخل هذا اللقاء، في 30 من مارس الجاري سيجتمع المجلس الوطني للحزب، هل من أجندة عملية سيقررها برلماني الحزب خلال هذا الاجتماع؟ لأن المجلس الوطني بالفعل هو برلمان الحزب داخل النظام الأساسي ديال الحزب. المجلس الوطني خصو يجتمع مرتين في السنة، هذا أول اجتماع ديال المجلس الوطني خلال هذا السنة بعد المؤتمر الأخير. بعد المؤتمر الأخير كان هناك مجلس وطني اللي انتخب المكتب السياسي. نعم. كان المفروض فعلا أنه يكون انعقاد مجلس وطني آخر قبل نهاية السنة، لكن ظروف المساهمة في مناقشة مشروع قانون المالية وكذلك مجموعة ديال القضايا المرتبطة بهيكلة الحزب وبناء الحزب ما سمحتش لنا أننا نعقدوه في الوقت اللي كان محدد أنه يتعقد فيه. لكن هذه السنة هذه غادي يكونوا جوج اجتماعات ديال المجلس الوطني، الاجتماع ديال 30 مارس والاجتماع مؤكد اللي غادي يكون قبل الدخول السياسي والدخول البرلماني المقبل ديال شهر أكتوبر المقبل. إذا هذا المجلس الوطني مسؤوليته أنه يقيم الأداء ديال الحزب، أنه كذلك يدرس الأوضاع السياسية والاقتصادية والاجتماعية ديال البلاد، أنه يعالج كذلك كل ما هو مرتبط بأداء المكتب السياسي. نعم. خلال هذه السنة، وكذلك كل ما هو مرتبط بالقضايا ذات الأولوية فيما يخص هذه المرحلة، وأساسا كل ما هو متعلق بتفعيل الدستور والقوانين ومشاريع القوانين التنظيمية المرتبطة به. مسؤوليته كذلك أنه يصادق على القانون الداخلي للحزب، وإحنا سهرنا على أنه القانون الداخلي يتناقش قبل المجلس الوطني باش يكون كل المناظرات والمناضلين بإلمام به ومعرفة به، باش تكون المصادقة على أسس سليمة. ثم بالطبع انتخاب اللجان الدائمة اللي كينص عليها قانون الأحزاب واللي كينص عليها كذلك النظام الداخلي. نعم. أو القانون الأساسي للحزب. نعم. سي مزوار، تكلمتي على اشتغال وانشغال، ربما عرفت الأجواء السياسية والاقتصادية في المغرب مؤخرا مناقشة عدد من القوانين، منها قانون المالية اللي ربما كان مثار نقاش إلى غير ذلك. طبعا أنا أريد أن أسأل يعني أهم النقاط اللي بقت عالقة لديك أنت، أولا كوزير الاقتصاد والمالية سابق ملم وعارف بالأمر، وكزعيم حزب سياسي في المعارضة، حزب له وضعه الاعتباري والكمي والعددي أيضا. النقاط اللي بقت عالقة في قانون مالية الذي نوقش وتحدثت عليه سي مزوار. نقطة عالقة كان أعتقد بأنه هذا قانون المالية الأخير افتقد إلى رؤية. نعم. كانت فرصة بالنسبة للحكومة باش تعطي إشارات، مشات في الاتجاه التقني أكثر منه السياسي والاستراتيجي. التقني لأنه الهم ديال الحكومة كان هو كيفاش تحصل على مداخيل إضافية. مشات في المنطق ديال ضرائب جديدة، مشات في المنطق كذلك ديال البحث على موارد بأي طريقة مهما كانت، في الوقت اللي كان مسؤوليتها أنه تعطي إشارات ديال الثقة، تعطي إشارات فيما يخص الاستراتيجية الاقتصادية والمالية ديال البلاد، وكان مسؤوليتها أنه تعطي إشارات للناس اللي في حاجة إلى ذلك. أولا الشباب، كنعرفوا أنه إشكالية التشغيل مطروحة بحدة. الحكومة ما جابت أي مبادرة جديدة وأي تصور جديد فيما يخص إشكالية التشغيل. المشاكل المتعلقة بالعالم القروي والمناطق الجبلية، كاين هناك إمكانيات اللي توضعت لكن بدون رؤية فيما يخص قدرة على التأثير في حل المشاكل العالقة بالنسبة لهذه الساكنة. كذلك كل ما هو مرتبط بإشكاليات دينامية النمو، علما بأن سنة 2012 كانت سنة ديال التراجعات الكبرى، معدل النمو ديال 2.7%، تعميق العجز الموازنتي ديال البلاد، تراجع المدخرات ديال العمله الصعبه بالنسبه للبلاد. اذا هذه كلها مؤشرات اللي كان بالنسبه للحكومه مطروح عليها انه تعطي فيها اشارات قويه وتزرع الثقه من جديد داخل الجسد الاقتصادي ديال البلاد، داخل النسيج الانتاجي ديال البلاد، وداخل الجسد الاجتماعي بشكل عام. وكاين هذه الامكانيه ممكن في ظل الظروف وفي ظل الازمه الاقتصاديه. هنا فين كيبان القدره ديال الحكومه على تدبير الوضع. انا ضد الاستسلام الى الازمات. نعم. وكنعتبر بانه من مسؤوليه اي حكومه انها ما تستسلمش. من السهل
انه تقول للمواطنين وتبرر بانه ما قدرتش ندير لانه كاين الازمه. لو احنا نهجنا وكنا نهجنا هذا المنطق هذاك ورا البلاد كانت في وضع لا يحسد عليه. كنظن بان هذه المقاربه وهذا الخطاب هو خطاب تيئيسي، خطاب اللي كيدفع الى عدم زرع الثقه، كيدفع المستثمرين، كيدفع الفاعلين الى التراجع. وكنظن بانه بلادنا في حاجه الى بغينا نواجهوا صعوبات المرحله ونواجهوا كذلك صعوبات الظرفيه اننا نحافظوا على شيء اساسي، ان بلادنا عندها مقومات، عندها قدره، وندفعوا الناس انهم يستثمروا، يشتغلوا، يخدموا، وكذلك نمشيو في اتجاه تقوية آلية التضامن، لأنه بالفعل آلية التضامن تساعد بلد في محطات ديال الصعوبات أنه يتجاوز هذه الصعوبات. هذا التضامن جزء منه كاين في النقاش الكبير اللي كان حول صندوق المقاصة مزوار. البعض كيقول بأنه اقتراحات العدالة والتنمية هي شجاعة، البعض كيقول بأنه تهور. أنت من وجهة نظرك أولا كاقتصادي، كعارف، وكأيضا زعيم حزب في المعارضة، تصورك لهذا الإصلاح المفترض لصندوق المقاصة؟ أنا كنظن بأنه الطريقة باش طرحوا الإشكالية ديال صندوق المقاصة طريقة خاطئة ومغلوطة. الإشكال ديال صندوق المقاصة ليس هو أو ما يسمى بإصلاح صندوق المقاصة لا علاقة له بالدعم المباشر. هذه جوج ديال الآليات مختلفة. صندوق المقاصة توضع باش نتحكموا في التضخم، والاتجاه ديال البلاد كان غادي في هذا الشيء هذا. علاش؟ لأنه القدرة الشرائية ديال البلاد وديال المواطنين كنعرفوها. المواطن مازال ما عندوش القدرة باش يواجه معدلات التضخم من حجم مرتفع. إذن آلية اللي توضعت بمجهود من الدولة باش نحافظوا على الاستقرار الاجتماعي، ونحافظوا كذلك على أنه المواطنين أساسا الفقراء وكذلك الفئات المتوسطة ما تضرش من تأثيرات التضخم. إذن المنطق ديال صندوق المقاصة يختلف عن الدعم المباشر. الطريقة باش جابت الحكومة لمسألة الدعم المباشر اعتبرنا بأنه فيها منطق سياسوي، وكنظن بأنه ما يمكنناش نمشيو للإصلاح، وخصوصا الإصلاحات الهيكلية ديال البلاد من منطلق سياسوي. واش غادي نربح بها أصوات، واش غادي ندعم بها الموقع ديالي. هذه المقاربات هذه خاطئة في زمن الإصلاحات وفي زمن التحكم في التوازنات المالية ديال البلاد. احنا كان عندنا تصور فيما يخص المقاربة المرتبطة بالإصلاح، وقلنا بأنه هذا الشيء مرتبط مع قدرتنا على الحفاظ على دينامية نمو مرتفعة، توسيع الفئات المتوسطة، مساعدة الفئات الفقيرة بطريقة عقلانية وبطريقة اللي كتسمح لهم باش يخرجوا من المشكل ديال الضعف اللي كيعانيوا منه. هذه كلها مقاربة اللي كنا طرحناها على أساس أنه إصلاح منظومة الدعم للمواد الأساسية تمشي تدريجيا مع تطور القدرة الشرائية للمواطنين، مع الحفاظ على دينامية استثمار ونمو مرتفعة. إلا كانت وحنا فقط قناعتنا أن البلاد عندها المقومات باش تمشي بوتيرة ديال النمو تفوق 5%، باش يمكننا نضاعفوا مجددا الدخل الفردي في أفق ديال 7 سنوات، وتدريجيا ندخل الإصلاح ديال الباترونة المغربية، المستثمر الأجنبي، النقابات في شق ما هادو في تماس مع الحكومة، مع رئيس الحكومة تحديدا. واش خطاب رئيس الحكومة ربما حاظية برضا هذه الفئات بشكل أو بآخر كما كتشوف السي مزوار؟ أنا كنظن بأنه هاد الناس كيحكموا على الأفعال، ما كيحكموش على الأقوال. وهذا هو فين كاين الإشكال اللي مطروح اليوم. رئيس الحكومة والحكومة بشكل عام ولكن هو اللي كيمثلها بالطبع حضر في لقاءات، في اجتماعات، وخذ التزامات. ما يكفيش أنك تطمئن. هاد الناس مرتبطين بالفعل. ملي كتقول بأنه غادي ندير إصلاحات من نوع معين، بأنني غادي ندخل تدابير من نوع معين، وكنجي في قانون المالية وكنمشي في الاتجاه المعاكس، بالفعل الناس كتبقى وضعت تساؤلات وأدت إلى أنه كاين هناك واحد النوع من شي تنافر، يعني غياب الثقة اللي دفعت لا رجال الأعمال ولا النقابات باش يقولوا كاين هناك كلام وليس هناك فعل. إذن معنى هذا أن هذا محاولة لربح الوقت أو غياب القدرة على الاستجابة إلى تدابير واتخاذ تدابير معينة. إذن الإشكال مطروح، والحكومة ورئيس الحكومة خصو يكون واعي به. ما يمكنش نوضعوا ونلوحوا الكرة للآخرين بدون أن نتحمل مسؤوليتنا. مسؤولية الحكومة هي اتخاذ التدابير، هي إعطاء الثقة، هي جمع كل ما يمكن جمعه من الفاعلين على أساس أنه يكون هناك توافق حول المنهجية، حول الأجندة، حول البرنامج. فيما يخص التوافق سي مزوار، أنا بغيت نعرف واش الحكومة
والاغلبيه تجتمع مع احزاب معارضه، على الاقل مع زعماء الاحزاب السياسيه. للاسف دابا هذه سنه ونصف باش تم تنصيب الحكومه ولا اجتماع واحد مع احزاب المعارضه، في حين ان الدستور الجديد جاء بثقافه جديده، جاء بمقاربه جديده. احنا واعيين باننا كاحزاب المعارضه ماشي دورنا اننا نعرقلوا العمل الحكومي، لان هذا ماشي هدف في حد ذاته. راه كاين البلاد وراه كاين المصلحه ديال البلاد وكاين المصلحه ديال المواطنين. اكيد. دونك حنا راه الناس مسؤولين، يبقى قائم من مصلحه قائم، لانه امام هذا الشيء هذا راه ما كاينش شي حاجه اخرى. ما كيهمنيش انا انه نربح سياسيا في واحد المرحله والبلاد تأدي الثمن ديالها. اذا حنا عندنا ثقافه كمعارضه انه الحكومه بالطبع معارضه ماشي تماسيح يعني. كنعتبر بانه هذا اللي كنتاسف له، كيفاش الحكومه كتتكلم على العفاريت والتماسيح وتهتم بالعفاريت والتماسيح بلا ما تحدد الهويه ديالهم، وتنسى بانه راه كاين قضايا واولويات وكاين ملفات اللي خصنا ندبروها. ما يمكنش نبقاو غاديين في هذا المنطق وفي هذه المنهجيه. كفى. طيب كنظن بانه الوقت جاء بالنسبه لهذه الحكومه باش تقبل انه تحمل المسؤوليه ديالها وانه تتفق فيما بينها حول الاولويات. البيت الداخلي ديال الحكومه فيه مشاكل، يعني يعيش مشاكل. واش ينضاف اليه مشكل اخر، مشكل الكفاءات مثلا. انا كنعتقد بانه اولا قبل ما نتكلموا على الكفاءات، حكومه مسؤوليتها انه تخدم في اطار انسجام، ولكن باش يكون انسجام خص يكون الثقه ما بين المكونات ديالها. باش تكون الثقه ما بين المكونات ديالها، كل القرارات يجب أن تدرج بين المكونات ديال هذه الحكومة. ما يمكنش طرف ينفرد بقرارات وبتوجهات وفي نفس الوقت يعارض الوزراء ديال اللي ما كينتميوش للحزب ديالو. هذه إشارات سلبية. كيفاش بغيتي حزب وقيادي حزب أنهم يشتغلوا في إطار تكتل وفي إطار تحالف وهما كياكلوا العصا من طرف الناس اللي متحالفين معهم؟ كاين هناك إشكال. افتراضا أنه الآن حزب استقلال يطالب بتعديل، وربما الأيام الأخيرة سنشهد ذلك اجتماع القريب أحزاب الأغلبية، افتراضا أنه كان تعديل حكومي، هذا افتراض الأول، واش في صالح سير العمل الحكومي تغيير جذري، تغيير وزير معين، تغيير وزيرين أو ثلاثة، واش في صالح يعني الأوراش المفتوحة سابقا إذا كان هناك أوراش؟ ثم سؤال آخر، إذا قدر أن الحكومة ربما أحد الأطراف من الأغلبية خرج من هذه الأغلبية، واش تجمع الوطن الأحرار ممكن أن يكون طرف في حكومة العدالة والتنمية؟ أولا التعديل الحكومي ماشي هدف حد ذاته، التعديل الحكومي ما هو إلا آلية لخدمة مشروع. الإشكال ديال هذه الحكومة شنو هو أنه المكونات ديالها ما متفقاش على أولويات، وما متفقاش على منهجية ديال العمل، وما متفقاش على استراتيجية ديال العمل. مادام هذا الشيء هذا ما كاينش، يمكن لك دير التعديلات اللي بغيتي، ما غتأديش الوظيفة ديالها. إذا خصهم يحلوا الإشكال الهيكلي والجوهري. فيما يخص السؤال اللي طرحتيه ديال الدخول أو عدم دخول التجمع الوطني الأحرار للحكومة، هذا مسألة غير مطروحة. ثم التجمع الوطني الأحرار ليس معني بما يجري داخل الحكومة. هذه إشكاليات ديال مكونات الحكومة. ثالثا، النهار اللي غادي يكون عرض، هذا الحزب عنده مؤسسات. هذه المؤسسات خصها تقول الكلمه ديالها انطلاقا من القناعات ديالها. حنا حزب كيشتغل بقناعات، بغينا نفرضوا الشخصيه ديال هذا الحزب، ما بغيناش يبقى حزب اللي كينظروا له كحزب مكمل. شكرا صلاح الدين مزوار، شكرا جزيلا على زيارتك، ونرجو نستضيفك في فضاء اخر. شكرا ان شاء الله. شكرا لكم. تحياتي.